بيبدأ الفيلم في باريس بالليل مع إدريس واللي بيسوق عربية فيليب داخل المدينة، وبيلاقي الدنيا زحمة وإشارة المرور مقفولة، فبيقرر إنه يعدي ويكسر إشارة المرور. فبيشوف ضابط الشرطة وبيجري وراه بالعربية، وبيراهن إدريس صاحبه على 100,000 يورو إن الضابط هيلحقه. وبيسوق بسرعة لحد ما بيدخل جواه الجسر، فبيلحقوه رجالة الشرطة، ولكن إدريس مش بيبان عليه القلق. وبيقول إدريس لضابط الشرطة إن صاحبه فيليب مش قادر يتحرك وإنه لازم يوصل بيه للمستشفى بسرعة. وبيبص الضابط على صندوق العربية فبيلاقي كرسي متحرك، فبيصدق كلام إدريس. وبيشرب إدريس سيجارة وبيشاركها مع صاحبه فيليب. وبنشوف ماري سكرتيرة فيليب رجل الأعمال، وهنا كل واحد بيقدم السي في بتاعه والمهارات اللي بيمتلكها. فبتسألهم ماري هو انتم جيتوا من الشغلانة دي ليه؟ ففي اللي بيقول عشان الفلوس، وفي اللي بيقول عشان بيحب الرعاية وبيحب شغله. وفيليب لحد دلوقتي مش مقتنع بأي حد فيهم. وفجأة بيدخل عليهم إدريس وبيفاجئهم مع إن ده مش دوره، وبيقول لهم إن هو عايز بس حد يوقع له على الأوراق اللي معاه، وعايز الإمضة تكون إن هو ما ينفعش للشغل عشان عايز يقدمها للحكومة وياخد إعانة شخص عاطل. فأسلوبه بيعجب فيليب، وبيسأله فيليب هو أنت إيه قصتك؟ فبيقول له زي ما سمعت كده، أنا جاي عشان أجمع 3 إمضاءات عشان أنا عاوز آخد إعانة من الحكومة. فبيعرض عليه فيليب إنه يستنى لحد بكرة، وبيقول له تعالى بكرة وهتلاقيها ممضية. وبيرجع إدريس البيت وبيدخل يستحمى، وولاد أخته بيضايقوه وبيلعبوا في الحمام. فبتيجي أخته وبتاخدهم، وبيقول لها هو الواحد ما يعرفش يرتاح في البيت ده. وبيكون باصص من الشباك، فبيشوف أخوه قدامه وهو خارج من عربية مشبوهة. فبيسأله أنت كنت فين؟ فبيقول له إنه كان في المدرسة وبيسيبه وبيمشي. لكن إدريس بيبدأ يشك في أخوه، وده لأن ممكن يروح يعمل أي حاجة غلط. وبيستنى مامته ترجع البيت بالليل، وأول ما بتيجي بيديها بيضة. فبتقول له أنت كنت فين المدة دي كلها؟ وكنت فين مختفي بقالك 6 شهور؟ وحتى ما اتصلتش بيا ولا مرة ولا سألت علينا. فبيعرفها إن هو كان في أجازة. فبتقول له أنت محسسني إن أنت قاعد في فندق، تخرج براحتك وتدخل براحتك وتمشي براحتك. وبتقول له كفاية كده، أنت كبرت وأنا بصرف على البيت لوحدي، وإخواتك محتاجين مصاريف وبتطرده من البيت. وبتقول له أنا مش عاوزة أشوف وشك تاني. فبيروح إدريس بيقعد مع أصحابه، وفي اليوم التاني بيروح إدريس لبيت فيليب عشان ياخد الورقة بتاعته. لكن الشغالة بتعرفه على البيت كله، وبتدخله أوضة وبتقول له الأوضة دي أوضتك أنت، والحمام ده بتاعك. وبيكون إدريس متفاجئ ومش عارف يقول إيه. وبيقول له فيليب أنت شخص فاشل، وبيديله فيليب عرض إنه يشتغل معاه. وبيراهن عليه فيليب وبيقول له إن أنت ما تقدرش تاخد أسبوعين في الشغلانة دي. فبيروح إدريس يجيب هدومه، وبتبدأ المعلمة تعلمه إزاي يعتني بفيليب، والمفروض يتعلم إزاي يحافظ على رجله ثابتة، وإزاي يشيله ويحطه على الكرسي المتحرك، وكمان يتعلم إزاي يحميه ويغير له هدومه. وبيكتشف إدريس إنه كمان لازم يدخله الحمام. فبيروح لإيفون وبيقول لها أنا مستحيل أعمل كده ومستحيل أوافق على الكلام ده، ولكن في الآخر بيضطر إنه يوافق. وهو قاعد بياكل فوق السطح بتيجي بنت فيليب ومعها واحد، ولما بينزل تحت بيتفاجئ إن فيليب مش بيحس بأي حاجة. وإيفون بتشوفه بيعمل كده وبتزعق معاه. وبعد فترة بيتعود إدريس على الروتين اليومي بتاع فيليب، وكمان إنه لازم لما يدخل يستحمى يكون معاه الجهاز اللاسلكي عشان يقدر يسمعه. وبقى إدريس يفتح ويقرا الجوابات اللي كانت بتيجي لفيليب، ما عدا جواب قال لإدريس ما تفتحوش عشان ده جواب خاص. وفجأة بتدخل للأوضة بتاعته، فبتلاقي في شنطته سلاح خطير وبتعمل نفسها مش واخدة بالها. وبيكون هو وفيليب رايحين مشوار، وبيركب إدريس أفخم عربية عند فيليب، وبيروحوا على متحف. وبيكون فيليب عايز يشتري لوحة فنية، فبيقول له إدريس إنها ما تستحقش تدفع فيها فلوس، دي مجرد شوية دم على لوحة. وبعدين بيروح فيليب في مطعم وبيقابل واحد من قرايبه، وبيقول له قريبه إن هو قلقان من الشخص اللي اسمه إدريس، وبيقول له إن إدريس ليه سجل إجرامي وراجل خطير وليه 6 شهور في السجن. ففيليب مش بيهتم لكلامه، وبيقول له إنه مش بيحب أي حد في حياته. وبعد ما بيروح له البيت بالليل بيتعب فيليب وبيصحي إدريس يعمل له كمادات. فبيقول له فيليب إنه مخنوق ومش عاوز يقعد في البيت، فبياخدوا إدريس وبيفسحوا في شوارع باريس. فبيقول له فيليب إيه رأيك نروح مطعم؟ وطبعا بيوافق إدريس. ولما بيوصلوا المطعم بيبدأ فيليب يحكي له قصة حياته، وبيقول له فيليب إنه اتعرف على واحدة اسمها إلسا في الجامعة لما كان عمره 20 سنة. وبيقول له إن إحنا اتجوزنا، وبعد ما اتجوزنا أجهضت 5 مرات، وآخر مرة كانت عند الدكتور، فالدكتور قال لها إنها مش هتقدر تعيش كتير بسبب عضلة قلبها، فقررت إن هي تبعد عنه. وبيقول له كمان إنه كان بيحب الرياضة وبيحب طيران المظلات. وبيقول له إنه في يوم كان الهوا شديد جدا، فوهو طاير وقع وفقرتين في ظهره اتكسروا. وبيقول له هات البيضة اللي انت اخدتها لما جبت الورق، لان مراتي كانت جايبها لي هدية. فتاني يوم بيروح وبيقابل اخته، وبيقول لها فين البيضة اللي انا جبتها لمامتك؟ فبتقول له انها ما تعرفش حاجة عن البيضة دي، وبيعرف منها ان اخوه ممسوك. فبيروح وبيطلعه وبيتخانق مع
اخوه، فاخوه بيقول له مالكش دعوه بيا، انت اصلا مختفي ومش بتسال عننا خالص. وبتكون ميري بتكتب جواب لحبيبه فيليب، ولكن ادريس بيقول لها هو ايه اللي انتوا بتبعتوه ده انت كده هتطفشيها من فيليب. فبيسال ميري لو حد بعت لك جواب زي كده هتعملي ايه؟ فبتقول له ميري ان في بنات بتحب النوع ده من الجوابات، وكل بنت وليها ذوقها. وتاني يوم بياخد فيليب وبيظبطوا وبيخرجوا يفسحوا وبيلففوا في شوارع باريس، وبيكون اليوم ده عيد ميلاد فيليب، وبيلبس ادريس افخم بدله عنده وبيقعد جنب ماري. فبتقول له ماري انت مروق على نفسك النهارده. وتاني يوم بيروح فيليب عشان يقابل حبيبته اللي بيبعت لها جوابات وعمره ما شافها. وادريس وهو ماشي بالعربيه بيشوفها وهي شغاله وبتغسل في الشباك، وبيكون عارف انها تعبانه جدا وجسمها ما يقدرش على كده. وبيكون فيليب انتظر كتير، فبيتصل بادريس عشان يجي ياخده، ولانه كان مخنوق جدا بيركبوا الطياره. وبيدي فيليب ظرف لادريس وبيقول له ان ده فيه فلوس، وبيقول له ان ده تمن اللوحه اللي انت كنت بترسمها عندي في البيت. فبيستغرب ادريس ان اللوحه البسيطه دي اتباعت اصلا، وبيقول له فيليب لو عملت لوحات كتير هتكسب فلوس اكتر. وبيرجع فيليب لشغفه وبيقرر يركب مظله ويطير بيها، ولكن ادريس بيقول له انت مجنون، وانا عمري ما ركبت مظله ومستحيل اركب معاك. لكن بيغصب عليه وبيطيروا، وبيكون خايف جدا. ولما بيروح على البيت بيلاقي اخوه جاي له وبيقول له انه اتخانق مع ناس وعمل مشكله جديده. فبيدخله ادريس الاوضه وبيقول له يستناه هنا لحد ما يرجع. وبيروح لفيليب وبيقول له انه عاوز يحكي له قصه حياته، وبيقول له انه لما كان صغير وعنده 8 سنين عمه وعمته اخدوه السنغال عشان يعيش معاهم لانهم مش بيخلفوا، واخوهم الكبير اللي هو بابا كان عنده ولاد كتير. وبيقول له ان هم اخدوه كم واحد من اخواته، وان اسمه الحقيقي بكري، ولكن كانوا بيندهوه في المنطقه اللي عايش فيها بادريس. وبيقول له ادريس انت لازم ترجع لاهلك وتعيش معاهم عشان مش هتقدر طول حياتك تشتغل معايا هنا. وتاني يوم بيلم حاجته كلها، وهو ماشي بيودع ماري وايفون وبيودع فيليب وبيحضنوا بعض، وبياخد اخوه بيروحوا على البيت. وهنا فيليب بيكون عمل اعلان جديد عشان يجيب حد يشتغل عنده مكان ادريس. وبعد ما بيمشي ادريس بتكون حاله فيليب اتدهورت واتخنق من كل حاجه حواليه ونفسه ادريس يرجع تاني. فبتروح ايفون لادريس وبتقول له ان فيليب حالته تعبانه ومش عاوز يسمع الكلام ولا ياخد العلاج. فبيروح له ادريس وبيعمل له مفاجاه وبيكون فرحان جدا، وبياخده تاني يوم على المطعم وبيعمل له مفاجاه. وادريس بياخد ميعاد مع حبيبه فيليب وبيخليها تجيله، وبيكتشف ادريس انها جميله جدا. ودي بتكون قصه حقيقيه رجل اعمال فرنسي، وادريس فتح شركه كبيره في المغرب واتجوز ومعاه 3 اطفال. ولغايه هنا بيخلص فيلم النهارده. اتمنى تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم منا كل جديد. سلام.